السلام عليكم. اليوم ندير لكم les boulettes de viande à ma façon، على طريقتي. انا في الطنجره درت شوية زيت مع شوية ثوم هكذا، نخليهم يتقلاو. نخليهم يتقلاو هكذا. بعد نزيد لهم مغرفه تاع طوماطيش الصبرة، شوية ملح، ما نكتروش خاطر نملحو، راح نملحو les boulettes. شوية فلفل كحل، فلفل كحل، نخليها تتقلى، ما نخليوهاش تنحرق. ندير لها زعتره، شوية زعتره، نديرو لها شوية ماء دوكا نمرقوها، ما نخليوش الثوم sinon يتحرق ما يجيش بنين. ما تديروش الماء بزاف، قيس لي يطيب شوية شوية la sauce. نخليوها تغلي، من بعد نوليو هنا. عاود دوكا نديرو الخلطة تاع la viande hachée. انا عندي تقريبا 250 غرام تاع viande hachée، درت لها شوية معدنوس، شوية فلفل، شوية ملح. انا ما نديرش البيض. درت له تاني ثوم، كمية معتبره يعني من ثوم، حاجة خفيفه، ويطيبوا على الخف. دوكا ندير لهم des boulettes، نديرهم في المرقه، من بعد نوليو. القدرة تاعنا غلات، دوك نلوحو les boulettes تاعنا هكذا. voilà هكذا نخليهم يطيبوا، من بعد نوليو نشوفوهم في الطبق التقديم. هاي الطبق واجد، ان شاء الله يعجبكم. خفيف وظريف، مليح، شباب بزاف. وجدتو même pas نص ساعة وجد. هاي je l'ai accompagné avec la pomme de terre هكذا، قليتهم دوار دوار هكذا. ان شاء الله يعجبكم. اذا حبيتوها المرقه شوية تكون la sauce، ديروها accompagnée هذيك البطاطا. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. رقيقاس رقيقاس تمسي رقيقاس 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 الزيت مفروق.